كان في جلسة لمجلس النواب العراقي، وبدأ الحديث بطريقة يعني لا يحبها أي إنسان لأي إنسان. بدأ الحديث عن سرقة البلد، بدأ الحديث عن اللصوص، أنه أنت تحاسبني، وزير الدفاع يحاسبوه بالبرلمان، ما أنت رئيس المجلس النيابي، ما أنت لص، والنائب الفلاني لص، والنائب الفلاني سرق مكان الفلاني، وأنت تأخذ رشوة في المكان الفلاني، وفلان يأخذ رشوة. بالأمس القريب العبادي وقف وقال الذين يقفون يريدون محاربة الفساد ما هم الفاسدون. شوي من طرف تاني كذلك أن الدولة فاسدة. والأمر ليس مزاحا، نحن نعرف أفسد من عليها حكام العراق، أفسد نظام، أحقر نظام، أشنع نظام هو النظام العراقي. طبعا يعني هلا لا تقول بأنه العراقيين ما فيهم رجال وما فيهم كرامات وما فيهم أمان، لا، بس الأمريكي في بلادنا يريد أن يكون الحكام هكذا، لصوص، قذرين، سفلة. وبالمناسبة اليوم محسوب الحكم العراقي على الشيعة، أن هذا حكمكم يا شيعة. العراق أغنى بلد في العالم، منهوب، شعبه يعاني الضيم، والفساد في العراق أشد وأخطر وأخوف وأعظم من الحرب الأهلية الدائرة فيه، ومن الإرهاب، ومن كل أنواع الضرر. هذا الفساد هو المدمر الأساسي. لو ما في فساد وما في مجرمين في السلطة كانت كثير من الأمور انحلت، حتى الخلافات المذهبية وغير المذهبية. وبالمناسبة أن يعني التيار الديني الشيعي حاكم، عمايم، جبهات محروقة من كثرة السجود. هؤلاء الذين يتحدثون عن مظلومية أهل البيت، وأن الإمام الحسين خرج للدفاع عن جده خرج للوقوف في وجه الظلمة والمجرمين واللصوص، وأن علي بن أبي طالب كذا، وأن السجاد كذا. لا، بالتأكيد على نحو القطع واليقين لم يشهد لا تاريخ بني العباس ولا تاريخ بني أمية ولا تاريخ بني عثمان أسوأ وأحقر من هؤلاء الحكام.